جئتكم من اليمن بخبر يقين. لم أكن شغوفة بالتاريخ في المدرسة، لكن شاء القدر أن أكون مختصة في لغات الجزيرة العربية القديمة. خلال رحلتي في جامعة صنعاء شاركت في رحلة أثرية إلى مدينة مأرب لتحديد المواقع الأثرية ونصب أعمدة تحذيرية في هذه المواقع. خلال عملنا كان هناك عجوز يراقبنا بفضول، وعند مغادرتنا اقترب إلينا وقال بلهجته المأربية الجميلة: استودعناكم الله يا جماعة، الله يسمح دربكم، لكن دي الزينة والله ما تدي خطوة. ضحكت بخوف وارتباك واستمر بالقول: شوفيك أنت بتبقي هنا وأنا طالبك للزواج. أنا لم أتزوجه وهو لم يأسرني. أستاذي المصري تدخل على الفور وقال له: شوف، ما فيش عندنا بنات للجواز. حقيقة هو لم يتزوجني، ولكن منذ تلك الفترة وأنا أسيرة للآثار والتاريخ. اسمي عميدة شعلان، أنا حفيدة ملكة سبأ، بداخلي إرث عريق ضارب في أعماق التاريخ، متجدر في ممالك سبأ، معين، قتبان، أوسان، حضرموت. في البداية لم أكن أشعر بقيمة هذا الإرث التاريخي، لكنني وجدت نفسي منجذبة إليه لا شعوريا، وكأن صوتا من الماضي يناديني لاستكشافه. نعم، استكشافه في ألمانيا. حملتني الأقدار، وهو إن لم تكن المفارقة العجيبة هي أنني أدرس آثار اليمن ونقوشه في ألمانيا. قدمت أطروحة الدكتوراه عن أسماء النساء في النقوش العربية الجنوبية القديمة. تحولت هذه النقوش من أصوات إلى نور البحث الأكاديمي. خلال رحلاتي البحثية الكثيرة إلى المتاحف الغربية تجولت كثيراً في وسط قطع أثرية تنتمي إلى حضارات عريقة كمصر والعراق وسوريا واليمن. استوقفتني قاعات مليئة بآثار ونقوش اليمن المدونة بخط المسند، وهو الخط الرسمي لجنوب الجزيرة العربية والذي يؤرخ إلى 1000 الأول قبل الميلاد. في متحف بريطاني شهير وقعت عيني على شاهد قبر من المرمر، نقش عليه مشهد لامرأة تعزف على آلة القيثارة. للحظة خيل إلي أن أصابعها تعزف ألحاناً بصوت خفي، وكأنها تناديني من أعماق التاريخ لسماع قصتها التي لم تروى بعد. في متاحف أمريكية كثيرة عثرت على آثار بلادي ونقوشي. بعض هذه الآثار كانت تلامس يدي وكأنها تنتظر أن أزيح الستار عن حكايتها المنسية. بين الرفوف المكدسة بالمجلدات القديمة عثرت على دفاتر عتيقة تحمل بين صفحاتها نبض تاريخ بلادي. شعرت بالحسرة والأسى على هذا الإرث المتناثر بين القارات، وكأنه ينتظر من يجمع خيوطه من جديد. لكن وسط هذا الأسى أدركت أن الزمن قد ألقى على عاتقي عهداً أن أعيد لهذه الحكايات صداها
وأجعل أوتار تلك القيثارة تعزف من جديد. امتلكني خليط من الغضب والارتياح في الوقت نفسه. كيف انتهى الزمن بهذه القطع هنا؟ نعم، هنا، بعيدة عن موطنها الأصلي. من المؤسف إنها ليست في اليمن، لكنها محفوظة ومصانة بعيدة عن العبث والتدمير الذي طال التراث الأثري في اليمن. الحروب والصراعات السياسية جعلت المواقع الأثرية في مرمى النيران. فتنظيم داعش والجماعات الإرهابية دمرت مواقع أثرية لا تقدر بثمن في العراق وسوريا وليبيا واليمن. تعرضت مواقع التراث الثقافي في اليمن للتدمير المتعمد وللإهمال ولعبث الإنسان وللكوارث الطبيعية. فمعالم مملكة سبأ التي ازدهرت في الألف الأول قبل الميلاد كانت تحكي تاريخاً فريداً نقش الزمن على جدرانها حضارة عظيمة. مدينة شبام حضرموت، منهاتن الصحراء، تعرضت للكوارث الطبيعية. أما مدينة صنعاء التاريخية، المدينة التي يعيش بها، فقد تعرضت لأضرار القصف والتدمير والعبث والإهمال وللكوارث الطبيعية. كل حجر من هذه المواقع يحمل قصة، وكل جدار يشهد على حضارة عريقة تواجه اليوم خطر الاندثار. المتاحف حارسة ذاكرة الشعوب تعرضت للتدمير والنهب. فمتحف ذمار الإقليمي أتي القصف عليه بالكامل، مخلفاً فراغاً في سجل التاريخ. متحف زنجبار في أبين تعرض الآخر للتدمير وسرقة كثير من محتوياته. سأروي لكم قصة عن سرقة الآثار. سرقة الآثار ليست بالأمر الجديد. في مكتبة بافاريا في مدينة ميونخ توجد شهادة خطتها امرأة سبئية بخط الزبور اليماني، وهو الخط الشعبي لليمن القديم والذي يؤرخ إلى الألف الأول قبل الميلاد. هذه الرسالة تؤرخ أو كتبت قبل أكثر من 1700 عام. تخيلوا، قبل 1700 عام. هذه السيدة تحكي القصة هي في رحلتها من الجوف إلى صنعاء. تحكي الرسالة كيف كشفت التحقيقات قبل 1700 عام، كيف كشفت التحقيقات آنذاك عن سرقة وتدمير تابوت وسرقة محتويات التابوت. الرسالة مفادها هنا تمدنا عن حماية الآثار في العصور القديمة. كيف كانت حماية الآثار في العصور القديمة؟ نجد اليوم الآثار اليمنية تدمر وتنهب وتسرق في العلن دون أي مساءلة قانونية. كان اليمنيون القدماء يولون مقابر أسلافهم احتراما بالغا. نجد اليوم الآثار تباع دون أي مسؤولية قانونية. هنا تكمن المفارقة المؤلمة. بالفعل هي مفارقة مؤلمة. كيف كان اليمنيون القدماء يهتمون بآثار أسلافهم، واليوم للأسف الشديد لا حدا منا يهتم بذلك. الآثار والنقوش تباع في العلن وكأنها سلع عادية،
كان بإمكان أي شخص شراء تمثال أو نقش مسندي مقابل بضع ريالات، وكان بإمكانه أن يشتري هذه القطعة من الأسواق السوداء أو في الأسواق العادية مقابل بضع ريالات في أسواق صنعاء وتعز والحديدة. وهذه شهادة وثقها كارل راثيانز في ثلاثينيات القرن العشرين، لكنه لم يكن سوى بداية نزيف لم يتوقف حتى اليوم. الآثار والنقوش والحلي تصرخ هذه المرة من وراء زجاج متاحف العالم. في رحلتي مع التراث الأثري أدركت أن المعركة ليست قانونية فحسب، هي ثقافية بامتياز. فالحفاظ على التراث الأثري لا يقتصر على حمايته من السرقة، بل يمتد إلى ترسيخ قيمته في وجدان الأجيال. فكل نقش هو قصة زمان، وكل تمثال هو جزء من الهوية. ذكرت في بداية حديثي إنني لم أكن شغوفة بالتاريخ في المدرسة. اليوم أطمح أن يبدأ أطفالنا في استكشاف التاريخ الأثري في المراحل الأولى من تعليمهم، حتى يعيشوا هذه القصص التي أنجزت حضاراتنا العريقة، وحتى يعيشوا هذه القصص التي أنجزت حضارتهم العريقة، وليشعروا بأنهم جزء من هذا الإرث التاريخي الذي يستحق أن نفتخر به جميعا. يوما ما سيعيد الزمن إلينا وعينا، وستعود تلك القطع الأثرية إلى موطنها لتروي لنا قصصها كما نقشت أول مرة.